فين فين يا مراد؟ يا تيتو يا بنتي حرام عليكي، ليه بتعملي فيني؟ شكرا يا زين. على ايه؟ هتموتيني والله العظيم. وانا كمان بحبها قوي، بحبها بجد. بتحبي مين قوي؟ تيتو. هو انت قلت ايه؟ انا قلت بحبك، بحبك انت يا زيزي. يعني بحبك اللي هي يعني بحبك يعني بحبك بجد يعني بحبك؟ انا بحبك بجد. دلوقتي يعني انت سبت كل الاوقات التانية وخسرت دلوقتي انك تقولي حاجة زي كده دلوقتي؟ احنا فيه ولا فيه؟ هو ده وقته انك تقول لحد كده؟ انت لازم تتعالج على فكره. انا لسه انت مش قادر تصدق نفسي انك عملت كده. مش معقوله يعني انت محتاج تتعالج على زيزي اللي انت لسه قايله ده. نعم يلا امشي. يلا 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 يلا.